الكنافة من الحلويات العربية المشهورة جدا ومحبوبة جدا، وخاصة في رمضان. النهاردة عايزة أعمل معاكم الكنافة بطريقة مختلفة شوية. هنعمل كنافة طبقات ويتخللها كريمة كيكة العسل. الوصفة دي جديدة وسهلة في عمايلها، وكمان مش محتاجة فرن. قبل ما ابتدي أحب أفكركم يا ريت كل اللي لسه مش مشتركين يا ريت تشتركوا معايا في القناة، وما تنسوش تدوسوا على الجرس علشان ده اللي هيفكركم بيقول لكم لما انزل اي وصفة جديدة ان شاء الله. ولو عجبتكم وصفة النهاردة ما تنسوش تعملوا لايك وشير وكمان كومنت، ويا ريت تقولوا لي ايه الكنافة المفضلة عندكم. ويلا بينا نبتدي. اول حاجة هعملها اني هجهز الكراميل لانه بياخد وقت طويل وهو جزء من مكون الكريمة. هجيب برطمان لبن مكثف محلى. لبن المكثف المحلى اللي هو الحليب المكثف المحلى. احطه في حلة غويطة واغطيه بالمية، لازم المية تكون مغطية البرطمان، وهسيبه يغلي من 2.5 ل3 ساعات على الأقل. وفي نص المدة هقلب البرطمان على الناحية التانية. مكسلين او ما عندكوش وقت ممكن تتغاضوا عن الخطوة دي، ولكن هو بيدي طعم مميز للكريمة. واول حاجة هعملها بعد كده هبتدي اجهز الكنافة بتاعتي. استخدمت كنافة مجمدة، واللي هيجيب كنافة طازة ياريت يحطها في الفريزر شوية علشان بيكون اسهل في تقطيعها او تكسيرها. انا هستخدم مجهزة الطعام في تقطيع الكنافة. اللي يحب يستخدم سكينة طبعا او يكسرها بايده مفيش مشكلة. هي مجهزة الطعام بصراحة بتوفر وقت ومجهود، فاللي عنده يستخدمها لان هي كمان بتطلع الكنافة متكسرة حتت صغيرة قوي، في الكنافة بتطلع طعمها حلو قوي. قبل ما احط الكنافة في مجهزة الطعام هقطعها برضو كام قطعة، لان لو ما عملتش كده هتلف الكنافة حوالين السكينة بتاعت مجهزة الطعام ومش هتعرف تقطعها كويس. قطعت الكنافة ل4 قطع وهحطها بقى في مجهزة الطعام علشان تتكسر. اهي الكنافة جهزت وبقى مقاسها تقريبا الحتة 1 سنتيمتر، واللي هيقطع بإيده يحاول برضو يقطع على قد ما يقدر صغير. بعد كده هضيف الإضافات بتاعتي للكنافة. أول حاجة هضيف 4 معالق كبيرة سكر بودرة. في ناس ما بتحطش سكر بودرة، ولكن أنا بصراحة عجبتني النتيجة مع سكر البودرة، وخاصة إن احنا هنحمر الكنافة، فالسكر برضو هيكرمل شوية كده ويخليها مقرمشة وحلوة وهتكون مسكرة، فمش هنحتاج ان احنا نحط عسل كتير. قلبنا السكر مع الكنافة، هنضيف بقى السمنة. طبعا الكنافة بتحتاج سمنة كتير. في الكنافة بنحط عادة من نص كوباية لكوباية سمنة على لفة الكنافة اللي هي بتكون نص كيلو. معلش بقى مفيش حاجة اسمها دايت مع الكنافة، هناكل كنافة يبقى ناكلها صح. انا قسمت البلد نصين وحطيت كوباية إلا ربع. قبل ما نحطها ضروري نكون مدفينها عشان تكون سايلة ونعرف نقلبها حلو مع الكنافة. هنفرك بقى الكنافة مع السمنة لغاية لما كل الكنافة تاخد شوية من السمنة ونلاقي ان الكنافة بدأت تشرب السمنة. في الوصفة دي هنحمر الكنافة على البوتاجاز. طبعا احنا فركنا الكنافة بالسمنة، ولكن هنحتاج برضه نحط حتة زبدة في الطاسة، ونفضل ما نحطش الكمية كلها في طاسة واحدة. انا قسمتها على 2 عشان ما تبقاش زحمة، والخطوة دي بتاخد شوية وقت ومحتاجين ان احنا نقف قدامها علشان ايه ما تتحرقش مننا. احنا عاوزين الكنافة كلها تتحمر حلو قوي وتاخد اللون اللي هو شوية بعد الذهبي. احنا واقفين قدام الكنافة هنقلب على طول، ولو في اي تكتلات هنفكها كده بالمعلقة اللي معانا. لما الكنافة بدأ يبقى لونها ذهبي وقرب لونها يكون اللون اللي احنا عاوزينه، هنضيف معلقة كبيرة سكر بني. دي خطوة اختيارية، ولكن السكر أضاف كرملة للكنافة وقرمشة وإدى طعم حلو جدا. خلاص كده وصلت الكنافة للون اللي احنا عاوزينه. في نفس الوقت اللي احنا واقفين بنحمر فيه الكنافة ممكن نجهز الشربات. الشربات بنسميه برضو العسل أو الشيرة أو القطر. احنا بنقدر نتحكم في سمك الشربات بحسب كمية المية اللي هنضيفها على السكر. يعني لو هنعمل شربات تقيل هناخد 2 سكر على كوباية مية. لو هنعمل شربات خفيف هيبقى 1 سكر على كوباية مية. هعمل شربات متوسط فهاخد 1.5 سكر على كوباية مية. هحط السكر في حلة وهضيف عليها المية، ومش محتاجين ان احنا نقلب السكر ولا حاجة. لما السكر يدوب وهتكون المية بتغلي هنخلي النار على درجة منخفضة ونكمل لمدة تقريبا 10 دقايق. الشربات بيغلي هنضيف شريحة رفيعة جدا من الليمون، وهنضيف معلقة كبيرة عصير ليمون.
بعد كده ممكن ننكه الشربات بالشكل اللي احنا عاوزينه. ممكن مثلا نضيف عود قرفة، لو هنضيف عود قرفة ممكن نضيفه مع الليمون. ممكن نضيف فانيليا أو مية ورد أو مية زهر. مية الورد أو مية الزهر أو الفانيليا هنضيفهم في الآخر. أنا ضفت معلقة صغيرة مية ورد. دلوقتي بقى هنجهز الكريمة. هاخد 5 معالق كبيرة من اللبن المكثف المحلى اللي احنا غليناه وبقى عامل زي الكراميل. وهنحتاج 100 جرام سكر بودرة اللي هم نص كوباية. وهنحتاج 500 جرام اللي هم نص كيلو خليط جبنة كريمية على ساور كريم اللي هي القشطة الرائبة. وهنحتاج 100 ملي كريمة خفق ومعلقة صغيرة نكهة الفانيليا. الساور كريم أو القشطة الرائبة ممكن ناخد بديل عنها الزبادي اليوناني أو قشطة أو جبنة مسكربونة. وهناخد المكونات دي كلها وهنخلطها مع بعض. نخفق كل المكونات مع بعض. أنا استخدمت الخفاق الكهربائي أو المضرب الكهربائي اليدوي، وده الأفضل علشان كمان كريمة الخفق تنفش معانا. لو ما عندناش مضرب كهربائي ممكن نستخدم ايدنا، بس في الحالة دي هناخد كريمة الخفق ونضربها لوحدها الأول بمضرب البيض علشان تنفش، ونخفق المكونات التانية مع بعض وبعدين نضيفها عليه. كده جهزت الكريمة اللي هي زي الكريمة اللي بنعمل بيها كيكة العسل. وعلى فكرة كيكة العسل موجودة منها وصفتين على القناة عندي، الوصفة الأصلية اللي هي بالطبقات المخبوزة، ودي أشهر وصفة عندي على القناة، حط لكم الرابط على الشاشة. الوصفة الأسهل بتاع كيكة العسل اللي هي كيكة العسل بدون فرن برضه حط لكم الرابط على الشاشة. فاضل بقى آخر خطوة وهي تجهيز الكاسات بطبقات الكنافة مع الكريمة. هنبتدي أول طبقة هتكون طبقة كنافة، وبعد كده ممكن نحط عليها شوية شربات. نكرر الخطوات دي على حسب عايزين نعمل كام طبقة. أنا عملت طبقتين كنافة وطبقتين كريمة. وآخر خطوة هنعملها بقى إن احنا هنرش شوية فستق على وش الكنافة، هتدي شكل حلو. بس طبعا ده اختياري، اللي يحب يضيف حاجة تانية، يعني عايز يضيف جوز هند، عايز يضيف بندق، أو مش عايز يحط حاجة خالص، دي حاجة ترجع لكم. وبس كده خلصت وصفة النهاردة. طبقات الكنافة مع كريمة كيكة العسل طلع طعمها خطير، وبالهنا والشفا. لو عجبتكم الوصفة دي ما تنسوش لايك وشير وكومنت، وإلى اللقاء المرة الجاية إن شاء الله.